غنبداو الفيديو ديالنا بالصلاة على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اليوم غنشارك معكم الخبيزات ديال المقله كيف ما كنقولوا لهم حنايا في تطوان او البطبوط، معمرين بواحد الحشوه باردة. الخبيزات ها هما عندي طبعا عجنتهم وعندي معدلين. دابا نخلي لكم، سبق لي عدلتهم معكم، نخلي لكم العجينة ديالهم في صندوق الوصف. دابا غنجوزو ان شاء الله المقادير ديالنا. المقادير اللي عندنا هنايا، عندي هنايا مرتديله محكوكه، وعندي دجاجه محكوكه، وعندي الزيتون مقطع رقيق قطعته في ال hachoir، وعندي هنايا واحد لاطه ديال التون، وعندي هنايا الخس مقطع رقيق، وعندي هنايا الجبن ديال الايدام حتى هو محكوك، وعندي هنايا واحد باليطه ديال السوريمي غير وحيده، هادو مستحب اي واحد يعدل اللي بغا. وعندي هنايا واحد البيضة محكوكه، وعندي هنايا ال maïs اللي هي الذرة، وعندي هنايا ال cornichon مقطع رقيق حتى هو قطعته في ال hachoir، وعندي طبعا في la sauce اللي غنعدلو باش نخلطوهم. عندي هنايا مايونيزا حتى هي دابا نخليها لكم في صندوق الوصف، déjà كنت عدلتها معاكم، يعني عندي ديال الدار. وعندي هنايا فتيوته ديال الهريسه بالنسبة اللي كيبغي الهريسه، وعندي هنايا الكيتشوب حلو، وعندي هنايا الموطارد. دابا بسم الله على بركة الله غنخلي منار هي تكمل معكم الطريقة ديال التحضير، هي اللي حكات هادشي وعوطاتو، نخليها هي تكمل معكم هاد الخبيزات ديال المقله ونمشي انا نعدل الشغل ديالي. من بعد ما ماما قالت لكم المقادير، دابا انا غنعمل معكم la sauce ديالنا. اول حاجة غنعمل مايونيزا، 5 المعالق كبارين. دابا نعمل معلقه الموطارد، نعمل معلقه فتيوته ديال الهريسه باش ما تجيش حارة، ونقول لهم اللي بغى يستغنى عليها يستغنى عليها، اللي بغى ما يعدلش عدل الكيتشوب، نعمل الكيتشوب، نحركو مزيان حتى ينتزنوا مع بعضياتهم. المهم نحطو مرتديلا والبيضات وال cornichon هبطناه، والسوريمي ها هي، والجبن ها هو، والخس والذرة ها هي، والثوم والزيتون هبطوها، واخر حاجة هي خيزو. من بعد ما فرغنا كلشي ديالنا في الاناء، دابا غنحركوهم هنايا مزيان هيدا حتى ينسجمونا العناصر كاملين مع بعضهم هيدا. دابا غنزيدو ديك la sauce ديالنا اللي عدلنا، نزيدو القياس، حنا كنخويو وحنا كنشوفوا القوام ديالها حتى نوصلوا للقوام اللي خصنا. بسم الله هيدا، وحنا كنعدلو حنا كنحركو، ما خصهاش تجي عاود خفيفة، نبقاو نحركو هيدا حتى ينسجموا لنا مزيان مع بعضهم العناصر كاملين. ونزيدكم واحد النقطة مهمة، انني ملي طلعت مايونيزا ما طلعتهاش ما عدلتلاش الملح، لان عندي هنايا الزيتون مالح وال cornichon مالح، ما عملتلاش الملح باش نحاول نعوض الذوق باش ما تجيش الحشوه ديالنا مالحة. من بعد ما حركنا هاد العناصر كاملة، دابا ان شاء الله غنعمروهم في وسط الخبيزات ديالنا او الخبيزات ديال المقله، البطبوط او الخبيزات ديال المقله. كنعمروا الخبيزات ديالنا، بدينا كنعمروهم، كنهزهم هنا وكنعمروهم بالحشوه. دابا كنعملوا هيدا معلقه ولا جوج المعالق، الواحد يعدل على حسب الذوق ديالو صافي. وكنشدوا عليهم هيدا وكنزلوهم هنايا صافي. دابا غنستمروا حتى نساليو هاد الكمية كاملة اللي عندنا، وديك الساعة ان شاء الله نوريكم باقي المراحل. عمرت الخبز المقله ديالي نشد عليهم في بانيه. الشكل النهائي حنا زيناهم بباليوس والزيتون، ونقدموا معهم هاد المقدمات هادو الا بغيتو. ما تنساوش like وتفعيل الجرس باش يوصلكم اي جديد في قناة معنا دين الشمالية. وما تنساوش ما تتابعوناش في مواقع التواصل انستغرام وتيك توك، نخلي لكم روابط في صندوق الوصف.